واحد، جوج، ثلاثة. السلام عليكم. شوف، اعتذر على الجودة ديال الكاميرا ديال الفيديو، راه كتبان شوية qualité ناقصه، كنبان بحال كنصور في التسعينات. المهم شوف، راه حيتاش كنصور غير بالتليفون، راه مازال ما درناش اللعاقه باش نشريو كاميرا كانون. so الا بغيتو الفيديوهات بجوده عاليه، اشترك في la chaîne، فعل زر الجرس، ودير like لهذا الفيديو هذا و partager مع صحابك اللي كيقراو معاك. بلا ما نطول عليك، نبداو في الشرح. نبداو على بركة الله ال scène الرابعه. donc اول حاجة بعدا كما تعودنا هي انني خاصني نقرا عليكم هاد ال résumé الصغيره. كيعجبوني les résumé ات الصغار، واو، ما كيعذبونيش في القرايه، واخا حتى هما كيكفصوني شويه، ولكن so نبداو على بركة الله. Antigone révèle son intention d'enterrer le corps de Polynice malgré le décret royal. Ismène tente de la dissuader mais sans résultat. هذه هي ال résumé ديال ال scène الرابعه. دابا غادي ندوز نشرح لكم اشنو وقع بالعربية بلا scène ال vraie، يعني بالمسرحيه ال vraie. donc على بركة الله نبداو. donc شوف، دابا من الاخر هادشي اللي قلت لكم دابا بالفرنسي، من الاخر اشنو هو الفكرة العامة ديال هاد ال scène الرابعه؟ هي ان اسمين، راه اسمين دابا عارفه اشنو تحت راس اونتيغون. دابا اسمين عارفه باللي اونتيغون باغا تدفن خوها. واشنو جات؟ علاش فاقت ديك النهارات؟ ما جاش النعاس، فاقت وبقاو بجوج بهم كيتناقشوا بجوج بهم، اونتيغون و اسمين. علاش كيتناقشوا؟ اسمين كتحاول انها تقنع اونتيغون باش تراجع القرار ديالها. هذا هو اللي واقع، يعني اسمين كتحاول ما امكن انها تقنع اونتيغون باش تراجع على القرار ديال الدفن ديال خوها بولينيس. donc هادشي اللي كان وقع في سميتو في ال scène الرابعه. ولكن اونتيغون اللي في راسها ما غاديش تقتنع، ما غاديش تحيد ديك الفكرة نهائيا. so اونتيغون مصرة على الفعل ديالها، صافي، يا اما ندفن خويا يا اما نتدفن معاه، وحده في الجوج. اذا على بركة الله، كما تعرفنا في ال scène اللي فاتت، كانت اونتيغون et la nourrice كيهضروا، ومن بعد دخلت عليهم في نصاصات الليل، دخلت عليهم تا اسمين، تا هي ما كانتش نعسه. so من بعد بغات تهضر اونتيغون مع اختها اسمين، وصدرات la nourrice، قالت لها سيري جيبي لنا شي قهوة ولا سيري جيبي لنا شي حاجة نفطروا بها. ومشات la nourrice وبقات اسمين و اونتيغون كيهضروا بجوج بيه. donc فاش جات عندها اسمين قالت لها، بغات تضحك مع اونتيغون، قالت لها سيري تنعسي، راه غدا غتفيقي وانت ما شابعاش نعاس، غادي تفيقي شوية ناقص لك الزين، غادي تفيقي خايبه. هي تقول لها جمعي راسك، شوفي مع من راني تيتيزا عليك، ما تضحكيش عليا. المهم بقات كتهضر اونتيغون على شي مواضيع، المهم I don't know علاش كتهضر. المهم قالت لها اسمين علاش كتهضري على شي موضوع اخر اللي لا علاقة مع الموضوع الرئيسي؟ دوي معايا دابا على الموضوع اللي خلانا بجوج بينا نفيقوا النيت في هاد نصاصات الليل، علاش؟ قالت لها اسمين شوفي يا اونتيغون، راه فكرت مزيان، راه فكرت مزيان. قلت لها راه فكرت الليل كامل وانا كنفكر، راه غير قتلنا خالنا، واش تي فيو راه كيف فيو. قالت لها اونتيغون داكشي اللي كاين نيت، هذه هي الحياه، صافي، حنا غادي نموتوا ولكن حنا خاصنا ندفنوا خونا، صافي، هكذا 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 وزعت الادوار. قالت لها شوفي، راه ما غاديش تقنعيني انني نتراجع على هذا القرار ديالي. راه واش هو كيفاش؟ قالت لها اسمين شوفي، راه خاصك تفهمي دابا الوضعيه. قالت لها شنو نفهم؟ شنو غنفهم دابا؟ قالت لها اسمين شوفي، راه الملك، راه هو الملك ديال طيب، راه هو اللي غيقتلنا، راه كلشي متفق معاه، كلشي غادي معاه في نفس الطريق ديالو، وانت باغا تخرجي، باغا تخترقي القوانين. تبتي معنا اونتيغون شويه. يا قالت لها حنا فرضا انت قتلتي، دفنتي خوك وقتلتي وقتلك خالنا، ايوا ايمو والخطيب ديالك اش غديري معاه؟ قلت لها ايمو المهم غادي نشوف كيفاش نديباني معاه وصافي، المهم ماشي مشكل بالنسبة لايمو، غادي نشوف كي ندير معاه. قالت لها لا لا، تي راكي فيو، ماشي غير فيو، فيو بيو ريو زيو طيو، خرج لك العقل انتيا. وهي تقول لها اونتيغون الاسمين شوفي اسمين، صافي دابا سيري تنعسي، سيري تنعسي، راه غدا غتفيقي ولونك شاحب، ما شابعاش نعاس، غادي تكوني اقل جمالا واقل تيتيزه. واش ما عرفتش هاد تيتيزه، ولكن المهم غادي تخيابي. المهم سيري تنعسي باش تفيقي غدا بوكوسا تيتيزا يطيحوا فيك الدراري، خاصك غدا تكوني طياحه، تكوني stage الاخر ديال التيطيز ديال الزين. وقالت لها شوف، الطامة الكبرى هي ان خونا دابا راه محاط بالحرس، يعني دايرين به العساسه، فحال راه نجح يكون ملك. يعني دابا الملك، شنو هو الفرق ما بين الملك و Polynice؟ الملك حتى هو كيكون عنده الحراس ديالو دايرين به وحاضينه دائما، راه Polynice حتى هو دابا راه حتى هو محاط بالحراس، ولكن راه ميت ماشي محاط بالحراس حيتاش ملك. So كما لو نجح في ان يصبح ملكا. قالت لها صافي سيري تنعسي دابا، انا غادي نبقى هنايا، انا ما تخافيش، ما غاديش نمشي، انا غنبقى هنايا، ما غنمشيش ندفن خويا، غنبقى هنا حتى تفيقي نتيا. قالت لها اصلا راه la nourrice غادي تجيب ليا ما ناكل من دابا شويه. قالت لها انا غادي نمشي، ولكن راه مازال غادي نعاود نهضر معاك، مازال غادي نحاول ما امكن انني نقنعك ونرجع لك عقلك. قالت لها اونتيغون غير سيري، غير سيري، غير سيري تنعسي دابا حتى من بعد ونعاودو نهضروا. وهنا كيسالي ال scène ديالنا، ال scène الرابع. المهم هادشي اللي كاين في ال scène الرابع، نتلاقاو في ال scène الخامس. السلام عليكم. اش كندير انا هنا؟ ركابيه ضاريني، انا عييت ما نجلس في داك الكرسي، جيت لهنا نتكي هكا. شاف فاش كنعس على الوساده، كلشي، هاد البلاصه فين كنعس، هنا حيث انام. ها ال PC، غنمونطي لكم دابا ال scène الخامسه، ال scène الخامسه. Donc غادي نشرح لكم اشنو وقع في ال scène الخامسه، تبعوا معنا الفيديو. اول حاجه غادي نديرها هي انني غادي نقرا عليكم هاد ال résumé الصغير، شويه صغيره، ما كبيره بزاف ما صغيره، المهم متوسطه ما بيهاش. المهم غادي نحاول ما امكن ان نقرا عليكم عاوتاني كما تعودنا في الفيديوهات اللي قبل. غنقرا عليكم ال résumé بعدا en français، ومن بعد غادي ندوز نشرح لكم اشنو وقع بالعربيه، بالدارجه، بتعربت، بتمازيغت، بكل شيء غنشرح لك باش تفهم. هذا هو، لانني الا شرحت ما يمكنليش نشرح لك بالفرنسي، لانني انا ما كنفهمش الفرنسي، فغادي نشرح لك باللغه ديالك الام، حيتاش ما غتفهمنيش الا باللغه ديالك. ما يمكنش انا نهضر معاك بالشينويه وتفهمني، ولا بالفرنسي وتفهمني، what the fuck. المهم غادي ندوزو دابا نقرا عليكم هاد ال résumé هادي. Antigone qui a explosé de colère face à Ismène se montre très calme en présence de sa nourrice. Elle se confie corps et âme à la vieille femme pour être réconfortée. Au fil des répliques, la jeune fille dévoile partiellement son projet, mais la nourrice ne saisit pas le sens caché de ses propos. اوف، والله الا كيكرفصوني هاد les résumés باش نقراهم، عندي الفرونسي عيانه انايا بالنسبه للقرايه. Je ne comprends rien de ne je ne. المهم الخوت، القرايه، شوف انا في هذا الفيديو باغي نشرح لك ماشي باغي نقرا لك. So الا بغيتي تفهم اشنو وقع في ال scène 5 ونشرح لك بالدارجه، تبع معايا. انا غادي نشرح لك دابا اشنو وقع في ال scène الخامسه بالدارجه، بالعربيه، بتعرفت. Donc بسم الله على بركه الله، نبداو دابا الشرح ديال اشنو وقع، يعني la scène نيت، الاحداث ب les personnages، بالمسرحيه ال vraie. Donc افتح يا سمسم. كما تعرفنا في ال scène اللي قبل، فاش كانت كتهضر اونتيغون واسمين، كانوا كيهضروا وكتحاول اسمين انها تقنع اختها باش تراجع القرار ديالها ديال الدفن ديال خوها. تفوا صاحبي على الحديد، والحديد سير بحالك، خلينا صاحبي نديرو اونتيغون للناس باش يقراو. يا صاحبي ما حتى كنبغي نسجل عاد كيبداو الماطر هر طر طز طر، صافي. المهم كما كنت كنقول لكم، فاش كانت اسمين كتحاول تقنع اختها باش تراجع القرار ديالها، ومن بعد فاش سالت معاها الهضره، هادشي كامل شرحته في ال scène في الفيديو اللي فات، في ال scène الرابعه، مشات اسمين ومن بعد جات دخلات la nourrice. فاش دخلات la nourrice وكانت داخله وهزه معاها باش يعني ما تشرب وما تاكل اونتيغون، جابت ليها ما تشرب وما تاكل. قالت ليها اونتيغون انا ما فياش الجوع، انا راه ما فياش الجوع، انا غير غادي نشرب وصافي. وشافت فيها la nourrice، حسات بها باللي راها مغوشه مقلقه، المهم شافت في وجهها ما حسات باللي ماشي تا خلاص. راه اونتيغون كتحاول ما امكن انها تكالمي راسها وما تحسسش la nourrice بلي راه كاينه شي حاجه. علاش؟ حيت la nourrice خاصها ما تعرفش بالفكره ديال الدفن ديال خوها. Donc كتحاول ما امكن انها تخبي العلامات ديال، يعني المهم تحاول ما امكن انها تجمع راسها، ما تبينش سميتو la nourrice ديالها اشنو باغا دير. ولكن la nourrice راه مربياها من الطفوله، من الصغر ديالها، so حسات بها باللي راه واقعه لها شي حاجه. فاش شافتها مغوبشه وماشي تلهيه وعنقاتها، قالت لها مالك في اش ضرك؟ قالت لها ما مالي والو، ما ضرني والو. قالت لها اونتيغون ولكن اجي عنقيني، عنقيني كما كنتي كديري لي فاش كنت صغيره، اجي عنقيني بقوة بحراره. فاش عنقاتها وجلسوا بجوج وعنقاتها، بقات كتقول لها حاضنتي اقوى من الحمى، حاضنتي اقوى من كل شيء، حاضنتي هي البوكوسه هي الزوينه، ما كاين ما احسن من الحاضنة ديالي، كاين ما احسن من la nourrice ديالي. المهم بقات كتصبغ في la nourrice، ولكن ما نعرف واش داكشي خارج من القلب ولا. المهم I don't know. المهم هادشي اللي وقع. فاش سالات قالت لها la nourrice l'Antigone، قالت لها مالك الصغيرة الحلوه، مالك يا حبيبه ديالي، مالك اش قولي لي. ولكن اونتيغون بطبيعة الحال ما غتقول ليهاش. قالت لها ما كاين والو، قالت لها والو، غير انا ما كنحس براسي باقا صغيرة وما قادراش على هاد الشيء. قالت لها la nourrice شنو هاد الشيء؟ انت صغيرة وشنو هاد الشيء اللي ما قادراش تحمليه؟ شنو؟ قولي، حددي، راه باقي كلامك غامض، باقي ما حسك باغا تقولي لي شي حاجة ولكن ما كتوصليهاش ليها، مخبيه شي حاجه، قولي شنو. راني اونتيغون مصرة انها ما تعاود la nourrice ديالها والو. قالت لها والو حاضنتي، لا شيء يا حاضنتي. قالت لها الحاضنة ديالها اللي هي la nourrice، قالت لها شنو بغيتيني ندير لك حبيبه ديالي، يا عزيزتي، ماذا تريدينني ان افعل يا عزيزتي؟ ولكن اونتيغون تقصف جبهها، قالت لها لا شيء يا حاضنتي. قالت لها حطي لي يدك على خدي، ماشي صرفقيني لا، قالت لها غير حطي لي يدك على خدي. وفاش حطت لها يدها على خدها وبدات كتغني ليها وكتدندن ليها وكتغني ليها، وهي كتدندن وكتغني ليها la nourrice قالت لها صافي ما بقيتش خايفه، واو ما بقيتش خايفة لا من الغول الشرير ولا من عيشه قنديشه. المهم هذا ابيكيس هذا ما عرفتش شنو هو، المهم نقولوا شي كوابيس عندها في الصغر ولا، المهم ما شغليش هادشي، ماشي مهم. هنا كيسالي ال scène الرا لا واه الشا الخامس. هنا كيسالي ال scène الخامس، ماشي الرابع، الخامس ديال اونتيغون، وغادي يبدا ال scène السادس بدخول الشخصية ديال ايمون اللي هو الخطيب ديال اونتيغون. المهم قبل ما نسالي كنسمع كنشوف بزاف ديال الفيديوهات، يعني كنقلب هكا في اليوتيوب ولا في فيسبوك، كنقلب على الفيديوهات ديال التلاخيص ديال اونتيغون، كنلقى في ال résumé ات اللي كيديروا بان اونتيغون كتحاول ما امكن انها تقنع la nourrice، وكان كتحاول ما امكن انها تقول la nourrice تربي الكلب ديالها دوس، واحد الكلب ديالها ما عرفتش. ولكن انا راه تفرجت في المسرحية كامله، ما لقيتش كاع داك الحوار اللي كتهضر به على دوس، donc ما عرفتش منين جابوا هاد ال سميتو هاد الفقرة ديال دوس، حيتاش اغلب الفيديوهات كتلقاهم في ال résumé ديالهم كيشرحوا كيقولوا بان اونتيكون كتقول la nourrice ديالها اعتني بكلبي دوس، يعني ربي الكلب ديالي دوس بزاف. هادشي كيدل على ان شنو؟ الا كانت كتقول لها اعتني بالكلب ديالي دوس، هادشي كيعني انني ما غاديش نبقى معاه. ولكن هاد الفقرة هادي ديال دوس وهاد اللعيبة هادي ديال كتعاود على الكلب ديالها دوس ما لقيتهاش، حيتاش تفرجت في الفيديو كامل ديال في ال scène كامله، ما لقيتش كاع داك ال partie. المهم انا قلتها لكم و I don't know، ask your teachers، okay؟ سولوا الاستاذ ديالكم ولا الاستاذة ديالكم، قولوا لها هاد القضية هادي وغادي تجاوبكم ب yes or no. صافي، donc هذا ما كان، سالينا ال scène الخامسه. نبداو بلا ما نطول عليكم، نبداو في الشرح. المهم عاوتاني بطبيعة الحال اول حاجة غنديرها هي خاصني نقرا عاوتاني هذا ال texte هذا قدو قدو. المهم غادي نقرا عليكم عاوتاني ال résumé ديال ال scène السادسه، اشنو وقع في ال scène السادسة اونتيغون. donc على بركة الله نقرا عليكم هاد ال scène، هاد ال résumé هادي. Antigone et Hémon se réconcilient، اللي ما بغيناش، se réconcilient après une dispute amoureuse. La jeune fille profite de ce retour à la normale pour demander à son fiancé s'il l'aime vraiment et s'il ne regrette pas de l'avoir choisi au lieu d'Ismène. Après lui avoir avoué qu'elle est prête à se donner à lui sans la moindre hésitation, il lui fait jurer de ne poser aucune question sur la décision qu'elle a prise et qui consiste à se séparer de lui. Finally قريت ال texte هذا، واو، قريت عليكم ال texte اولا ال résumé ديال ال scène 6. donc شوف كما تعودت، شوف من الاخر اشنو وقع في هاد ال scène هادي. اونتيغون دخلات هي وايمون في حوار. شوف اش كتلاحظ معايا دابا، غير كتبدل الشخصية ولا كتزاد شي شخصية ولا كتنقص شي شخصية كتبدا scène جديده، غير كتزاد شخصية scène جديده، كتنقص شخصية scène جديده. C'est جديده، صافي. Donc حفظوها بحال ما هكا، غير كتبدل الشخصيه، كتزاد شي شخصيه، صافي هذيك scène اخرى. So هادشي اللي كاين. Donc مزيان، هادي يلاه اكتشفتها انايا. Donc من الاخر، شنو وقع في هاد ال scène هادي؟ ان Antigone و Hémon كيهضروا. Hémon هو الخطيب ديال اونتيغون. بقاو كيهضروا، المهم وكيهضروا، ومهم وقع لي بيناتهم شي خلاف البارح، ودابا تصالحوا وبقاو كيهضروا وكذا. وقالت لي اونتيغون، قالت ل Hémon: واش ما نادمش حيت اختاريتيني انا وما اختاريتيش اختي Ismène انك تزوج بها؟ Donc بقاو كيهضروا بجوجهم. هادشي اللي وقع من الاخر في هاد ال scène السادسه. ولكن بطبيعة الحال خاصني نشرح لكم اشنو وقع بال vrai، ب les détails. يعني غادي نجيبوا المسرحيه، غنتفرجوا فيها وغنقول لكم اشنو وقع بالضبط. Donc هاد المسرحية بطبيعة الحال راه ال lien ديالها كاين في صندوق الوصف في ال page Facebook لصحاب النجمة 6. كاملة فيها تقريبا شي ساعة و59 دقيقه، ولا المهم فيها تقريبا شي ساعتين. غتفرج فيها، غتفهم اونتيغون علاش كتهضر من الاخر. صافي، غتفهم علاش كتهضر اونتيغون من الاخر. اذا اول حاجة وقعت اخوتي وخواتاتي في هاد ال scène هادي السادسة هي دخل Hémon. دخل Hémon وكان غادي، وقالت ليه Antigone: pardon Hémon. قالت ليه: pardon Hémon، وبالعربيه اعتذر يا حمو. علاش؟ لانهم البارح كانت واحد الحفلة وتخاصموا فيها، المهم وقع بيناتهم شجار. قلت له: اسمح لي، انا اللي خطيت، اسمح لي، اسمح لي. ولكن هو طلع عنيف عاوتاني، طلع عاوتاني هاي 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 اي هاي يا حمو عاوتاني. قلت لها: انا سمحتك، غير سديتي الباب سمحت لك، صافي. غير سديتي الباب وخرجت لي سمحت لك، غير خرجتي وسديتي الباب سمحت لك، صافي. وطلع عنيف، هاي هاي عنيف. قال لها: باقي ريحتك كانت باقا في البيت، داكشي علاش سمحت لك. اي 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 ما حمو، طلعتي ما ساهلش، هاي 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 هاي. وقال لها حباس، ولكن طلع ذكي. قال لها: شوف، هذا ديك الريحة اللي درتي ماشي ديالك، منين خديتيها؟ منين سرقتيها؟ لا هي لا الكسوة اللي كنتي لابسه. قال لها، قالت له: من Ismène خديت الريحه. قال لها: ايوا والروج؟ قال لها: والعكار وما عرف شنو هذيك البودره، المهم العكار والكسوه. قلت لها: من Ismène، منين بغيتني نجيبهم؟ من Ismène بطبيعة الحال. قال لها: علاش تبوكستي وتزيانيتي؟ لمن تبوكستي زعما؟ ها ها. المهم بقاو كيهضروا، كيقولوا شي هضرات بيناتهم، المهم شي هضره بيناتهم، داكشي ماشي مهم. الا بغيتي تعرف ديك الهضرة بطبيعة الحال بال vrai، اشنو قالوا، اشنو قالت، واشنو قال، واشنو قالت، تفرج في la scène، راه الرابط غتلقاه، ال lien غتلقاه في ال description. الحدث المهم والحاجة المهمة في الحوار بيناتهم هي ان اونتيغون قالت ليه، وهو متكي مخزز، زعما انا جالس انا والخطيبه ديالي كدا، حتى انا تقعد مع راسك. المهم قالت ليه: واش انت متاكد، واش ما ندمتيش حيت خديتيني انا المعقدة الخايبة وما خديتيش Ismène اللي زوينة وتيتيزا وطياحه؟ خليتي Ismène وجيتي عندي انا، واش ما ندمتيش؟ فاش قال لها: ما ندمتش، لا ما ندمتش، اختاريتك انت، بغيتك انت. المهم ناض تقعدات، قالت ليه: شوف، غادي نقول لك، غادي شوف، راه انا ما كرهتش انني نكون مرتك، ما كرهتش انني نكون الزوجة ديالك ونديرو وليدات كدا، ما كرهتش، راه حتى انا باغا. ولكن غادي نقول لك واحد الحاجة ونتمنى انك ما تقلقش. وشوف، وعدني، وعدني انني غير غادي نقول لك هاد الجوج حوايج اللي غادي نقول لك دابا، غادي نقولهم لك، وعدني انك ما غتسولنيش علاش وما تضحكش عليا وما تقول ما دير حتى حاجه، غير غادي نقولهم لك، صافي، خرج في حالك. هادشي اللي غدير، ما دير حتى شي حاجة اخرى، ما تسولني، ما تهضر معايا، ما تقول لي علاش، ما تقول لي كيفاش، ما غادي نقولهم لك، c'est tout. قال لها: كيفاش؟ قالت لها: حلف لي. اول حاجة قالت لي: حلف لي انك غير غادي تسمع هاد الحوايج اللي غنقول لك، ما غتسولني ما والو، حلف، اقسم. قال لها: OK. قلت ليه: دابا مزيان، شكرا شكرا ملي حلفتي. دابا غادي نجاوبك على داك السؤال اللي قلتي لي في الاول، قلتي لي علاش لبستي داك الكسوة وتزينتي ودرتي العكار ودرتي وكذا وكذا. قلت ليه: شوف، انا عارفه راسي خايبة وكذا وقبيحه، خايبه، ما زيناش، داكشي علاش تبوقصت ولبست مزيان ودرت العكار وكذا باش نعجبك. قال لها: درتي هادشي كامل على قبلي؟ قالت لها: ايوا، ما تضحكش، راه قلت لك ما تضحكش. قلت لها ودابزنا. علاش دابزو؟ donc واقيلا هذا هو السبب علاش دابزو، but I don't know. المهم قلت لها داكشي علاش دابزنا. المهم داكشي علاش دابزنا وخرجت انا، ومن بعد رجعت عندك باش نكون مرتك وكذا وكذا. وفاش جا باش يسولها وكان غادي يجي ليها، قالت ليه راك قسمتي وراك حلفتي بانك ما غتسولني وما غدير والو، رجع له. قالت له بغيت نكون مرتك حيت لانني تنبغيك، تنموت عليك، ناكل على قبلك تقاشر. لا، هادشي ما قلتوش، راه غير انا اللي زدتو صافي. قلت له ولكن راه غادي نضرك وغادي يعني ما غادي نقلقك، ساحزنك، غير اسمح لي يا حبيبي. قلت له من بعد حبيبي اسمح لي حيتاش ما عمرني غادي نكون مرتك. السيد تزنك، قالت لي شوف راك حلفتي انك ما غتسولنيش. مالك اونتيغون؟ عاد دابا كنتي كتقولي كتبغيني وكتموتي عليا، ودابا وليتي ما بغيتيش تزوج، what the. قالت لي صافي ساليت هضرتي معاك، خرج في حالك صافي. هادشي اللي كاين. قالت لي صافي ساليت هضرتي معاك، خرج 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 في حالك. وليت ممثل. قالت لي شوف راه الا قربتي لعندي خطوة وحده غنلوح راسي من هاد الشرجم. هادي صافي باغا تنتحر هادي صافي. قلت لها شوف صافي غير سير في حالك ايمو، الا كنتي كتبغيني سير في حالك. يا ويمشي في حالو مكسيري، ما فهم حتى وزا، هو يمشي في حالو. ايوا اونتيغون رجعت للعادة ديالها وللتعقيده ديالها والتكات، شو ال position تقول كولي كولي راسك كولي راسك. وهنا يا اخواني واخواتي ينتهي ال scène ديالنا. donc هادشي اللي وقع في ال scène السابعه، هادشي اللي وقع فيها كامله. so دير abonner يا صاحبي، اشترك la chaîne، فعل زر الجرس. donc هذا ما كان، اشترك في la chaîne وزرده باك باش يوصلوك جميع الدروس، فعل زر الجرس و partager مع les amis ديالك، partager مع الدراري اللي كيقراو معاك في نفس القسم باش حتى هما يفهموا اشنو وقع في انتيغان. partager معاهم السلسله، راه غتلقى الروابط كاملة في صندوق ال prescription ولا صندوق الوصف او لا صندوق ال prescription او لا صندوق ال description. partager، تفاعل، فانت لست شجره. اذا الخوت voilà، واخيرا ساليت المونتاج ديال الفيديو، تقريبا شي 3 سوايع ولا 4 سوايع ولا ساعتين ونص، بديت مع 9:30، donc تقريبا شي ساعتين ونص ديال المونتاج. donc ساليت، دابا بقى لي غير هذا الفيديو هذا نيت اللي كنصور، غادي نزيدو فيه والسلام عليكم، وغادي ن uploader الفيديو. وغدا ان شاء الله غادي تلقاو ال scène الخامسة في اليوتيوب وفي ال page فيسبوك وفي الانستغرام ديالي. ديروا like لهذا الفيديو هذا واشتركوا في la chaîne ما كنتوش مشتركين، فعلوا زر الجرس، تفاعلوا مع الفيديو، بارطاجيو مع اصحابكم. اي واحد كتعرفوا كيقرا في ال sixième قول ليه دخل تقرا على ولادك. السي محمد دخل تقرا على ولادك. كتعرفي شي بنت ما باغاش تقرا، ما باغاش تجمع راسها تقرا، قول ليه بعدي من صاحب وبعدي من الزعتر الخاوي وبعدي من داك سميتو وبعدي من سامحيني ما بقاتش سامحيني، بعدي من المسلسلات التركيه، اجي تشوفي المسلسلات الفرنسيه. هذا ما كان في هذا الفيديو ديال الخوت، نتمنى لكم التوفيق. كان معكم عبد الحق زرده، تهلاو. ما عرفتش كاع كندير غادي، يلا تهلاو. ويا صرزختي.